المهم تحياتي للجميع، السلام عليكم. بالنسبه هذا عاوتاني داك الكايت شارج رقم 7 اللي كنت صورت لكم التصويره اللي هي هذه، فهمتيني؟ اللي هي هذه. هذا رقم 7 هو هذا، بحالو بحال رقم 8، غير الفرق اللي كاين هو هنا دايرين هنا فانت كورس، يعني تقريبا بحال نفس الموتور غيخدم، فهمتيني؟ يا هذا افون وهذا اريير، وهذا نفس الموتور غيخدم، يعني ماشي افون ماشي اريير، نفس الموتور غيولي يخدم. المهم هي من الناحيه ديال ما تقريبا راه بحال زايد غير الطومبوريزي هذا وهاد الفانت كورس بلاصه هنا دايرينو هنا. المهم بخلاصه غنحاولو نصوبو الشيما د كوموند و بويسونس و سينياليزاسيون. غنجيو نديرو بحال هكا، كنشوفو شنو كاين هنا. شنو كاين عندنا؟ بوطون مارش. كتبرك على بوطون مارش يخدم لي الموتور الاول والموتور الثاني، غيبقى خدام حتى غنبركو على واحد الفاند كورس اللي هو السي. غيسكت لي الموتور الاول والموتور الثاني غيبقى خدام، ياك؟ الوقت اللي غيتضرب هاد الفاند كورس وغيسكت غيتحسب واحد الخمسة د السكوند، ويولي يخدم نفس الموتور، يولي يخدم ويبقى خدام حتى غنبركو على بوطون اري وغيسكتو بجوج. نحاولو نصوبو الشيما د كوموند. ها هو الفاز، نديرو روري تيرميك، بوطون ديرجونس، ونديرو بوطون داري. هاهي F1 و F2، بوطون ديرجونس و بوطون اري. F1 F2، وهذا الUR، وهذا لاري اللي هو S1. غنجيو غنديرو بوطون مارش بحال هنا، كتبرك على بوطون مارش يخدم لي الاول والثاني. هاهي ها هو بوطون مارش دائما اون باراليل مع المانتيان، اللي هذا غنسميوه S0 كيف ما دايرين في الكايت شارج. وقالك يخدم الموتور الاول والموتور الثاني غيبقى خدام، يعني ما غيسكتش حتى غنبركو على لاري. غنجيو غنديرو الموتور الثاني اللي نسميوه مثال هذا KM2، ياك؟ ديال الموتور الثاني نسبقوه به حيت يبقى خدام، الاخر غيسكت. وغنديرو فيه واحد البلوك لوكسيليير، ها هو نديرو معاه واحد البلوك لوكسيليير هنايا ديال هاد KM2 عفوا. هاهي KM2، هذا بلوك لوكسيليير، وهذا المانتيان 13 14. هنا المانتيان اللي نسميو هذا KM1، المانتيان ديال هذا الكونتاكتور الموتور الاول KM1، ياك؟ حتى لهنا مزيان. بركتي على المارش يخدم لي الموتور الثاني، غيسد هاد البلوك لوكسيليير ويخدم الموتور الاول. بركتي على المارش يخدم الموتور الثاني ويتسد لنا هذا بلوك لوكسيليير ويخدم لي الموتور الاول. هما خدامين بجوج دقه. قالك اسيدي غيتقاس الفانت كورس سي، غيسكت الموتور الاول خمسة ثواني ويولي يعاود يخدم. كي غنديرو لها شو اللعبه كندير؟ غنجيو وغنديرو فانت كورس بوحدو هنا سي، وهذا معاه المانتيان اللي غنسميو داك المانتيان باغ اكزومبل KM3، ياك؟ ونديرو جوج كونتاكتورات، واحد غنديروه يقطع على هذا على الموتور الاول، والثاني غيحسب لي 5 ديال الثواني. هاي غنديرو كونتاكتور الاول مع الكونتاكتور الثاني، هذا غنديرو فيه الطومبوريزي ونسميوه KA مثال، وهذا غنسميوه KM3. هذا المانتيان ديالو. اوكي حتى لهنا مزيان. كيفاش غنديرو البلان؟ شوف البلان كي غنديرو له.
هانت هانت بركسي على المارش يخدم لي الموتور الثاني. هاهو هكا باش يبين داكشي مزيان. هذا الموتور الثاني وهذا الموتور الاول، وهذا غيحسب لي 5 السكوند. تلنا مزيان كي غنديرو هانت بركسي على المارش يخدم لي الموتور الثاني، غيسد البلوك لوكسيليير ويخدم الموتور الاول، غيبقاو خدامين بجوج حتى غيتقاس الفان د كورس. وفاش يتقاس الفان د كورس هاد الموتور الاول خصو يسكت 5 ثواني ويولي يعاود يخدم. هي هادي بركسي على المارش غيخدم الموتور الثاني، غيشد البلوك لوكسيليير ويخدم الموتور الاول، غيتقاس الفان د كورس. ياك شنو خص يدير؟ خاص يسكت لنا هاد الموتور الاول ياك ويحسب 5 سكوند وعاد يولي يخدم. ها هو يتقاس الفان د كورس، غيتسد هادو بجوج يخدموا. هذا نديرو له واحد البلوك لوكسيليير هنايا ياك هكا اللي نسميوه كام 3، وهذا غيقطع على راسو نديرو له واحد طومبوريزي اللي نسميوه كا اللي غيحسب لي 5 ديال السكوند. فهمتي لعبه كيفاش؟ هانت بركسي على المارش غيخدم لي الموتور الثاني، غيتسد بلوك لوكسيليير وغيخدم معاه الموتور الاول حتى لهنا مزيان ياك. غيتقاس الفان د كورس، خاص يسكت لي الموتور الاول. ها هو يتقاس هاد الفان د كورس، غيتسد هنا، غيدوز الضوء تسد المانتين، غيخدموا هادو بجوج. هذا غيبقى يحسب ديك 5 ثواني، وهذا غيتحل هنايا. فاش تحل هنا بقى هذا مسدود، الضوء ما دايش حيت هذا مفتوح. فهمتيني؟ يعني سكتنا الموتور الاول بقى ساكت، هذا الموتور الثاني خدام، هذا راه باقي مسدود، وهذا سكت حيت هاد الكائن 3 فتحنا هنا البلوك لوكسيليير ديالو تفتح. فاش تاكسيتا هذا بقى كيحسب طومبوريزي اون ديلي، بقى كيحسب ديك 5 سكوند، 1 2 3 4 5. كمل 5 غيتفتح، هذا غيتحل. اون فوا غيتحل هادو غيسكتو، غيتحل المانتيان. مادام هادو سكتو هنا كان مفتوح، يعني قطعنا على هذا الضوء فاش خدم تسد. دابا فاش ولينا قطعنا عليه الضوء غيرجع ليطا انيسيال ديالو، غيولي هذا يولي يتسد، يرجع كي كان. فاش غيتسد غيصيب هاد الكائم 2 الموتور الثاني خدام باقي هنا مسدود، وهذا رجع ليطا انيسيال ديالو تسد، ويولي يخدم لي عاوتاني الموتور الاول. فهمتوا البلان كي داير؟ هادشي اللي كاين. وغدير البلوك لوكسيليير ديال هذا هذا، غدير مثال هكا فاش يخدم. هو الاول وهاد الثاني اش ان والاش دو مثلا كائم ان مثلا وكائم دو. هنايا اش ان اش دو. مثلا فاش يخدم الموتور الاول غيتشعل هاد البوله، يخدم الموتور الثاني غتشعل هاد البوله. وهادو خلاص ديريكس. نديرو الشيما ديال بويسونس. الشيما ديال بويسونس كيف ما قلت لكم دائما كنديرو 3 الخطوطه بحال هكا، كنديرو L1 L2 و L3، كنديرو سيكسيونور اللي هو هذا مع الكونتاكتور مع الرولي تيرميك، مع موتور تريفازي مع لاطير. هذا رولي تيرميك F1، هذا كونتاكتور KM1 ديال الموتور الاول، وهذا سيكسيونور K1. هذه L1 وهذه L2 وهذه L3 تريفازي. نفس الطريقة هذا ديال M1 الموتور الاول، غندير وحده عاوتاني ديال الموتور الثاني. ها هو الكونتاكتور مع الرولي تيرميك مع الموتور، موتور تريفازي مع لاطير. هذا F2 KM2 كديرلو هكا كونتاكتور الثاني،
وهذا سيكسيونور L1 و L2 و L3. ها البويسونس سينياليزاسيون شيما د كوموند. هادشي اللي كاين. وما تنساوش لي بارطاج وفيدو صحابكم عشرانكم اللي عندكم في جروبات. وما تنساش اللي خصو شي لعيبه شي عنده شي كيتشارج بغا نديرو عليه شي فيديو يصيفطولنا في الانستغرام اللي هو اداك تيري بلويت ابي. وهادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.